ذهب أحد تجار الجواهر من عدن إلى بغداد قاصدا قصر الخليفة المنصور، ومعه جواهر كثيرة وأحجار كريمة، فأخذ المنصور منه ما استحسنه من الجواهر وأعطاه صرة بها 100 دينار. انصرف التاجر مسرورا، وبينما هو في طريقه على شاطئ النهر وكان اليوم قائضا أراد أن يتبرد بماء النهر، فوضع ثيابه وتلك الصرة على الشاطئ ونزل إلى النهر، فمرت حدأة فخطفت الصرة وهي تحسبها لحما وطارت في الأفق ذاهبة بها. حزن الرجل حزنا شديدا ويئس من عودة ماله، وأصابه الهم والمرض، وبلغ خبر الرجل إلى الخليفة المنصور فأحضره وقال له: لو جئت إلينا حين وقع لك هذا الأمر لكنا بحثنا لك عن وسيلة نرد بها مالك، ولكن إلى أي الجهات طار الطائر؟ أجاب التاجر: طار جهة الشرق، فوق هذا الجبل الذي يلي قصرك يا مولاي. فدعا المنصور شرطيه الخاص وأمره بتفقد أحوال أهل تلك الناحية، ولم يمض وقت طويل حتى عاد الشرطي برجل يقول ويردد بين الناس أنه عثر على مبلغ من المال ولم يعرف صاحبه. أوقف الشرطي الرجل أمام المنصور، فبادره المنصور قائلا له: أين المال الذي سقط عليك من السماء؟ والتاجر ينظر ويتعجب: ها هو ذا يا مولاي. ثم أخرج الصرة، فقال له المنصور: احكي لي ما حدث. بينما كنت أعمل تحت نخلة إذ سقطت أمامي الصرة فأخذتها، وراقني منظرها، فقلت إن الطائر اختلسها من مكان ما، فاحتفظت بها حتى أعرف صاحبها. فعجب المنصور من ذلك وقال له: لقد علمنا بما قلته بين الناس، ولك منا مكافأة على ذلك. تعجب الناس عند سماعهم الحكاية من ذكاء المنصور وحيلته.